ياسر قاسم علاوي. ياسر. ياسر من وين؟ انا من اهل النجف، ياسر. من اهل النجف، يا اهلا وسهلا بيك وبكل اهلنا وناسنا الطيبين بالنجف. شلون النجف؟ والله الحمد لله، النجف زينه، والسلام عليكم هواي والله. الحمد لله والشكر، ان شاء الله النجف عامرة باهلها. يلا، مستعد؟ اقول مستعد ست، بس عندي سؤال ست. تفضل. اذا ممكن يعني. تفضل. تعطيني مجال؟ تفضل. ست مروه. تفضل. انا من اهل النجف، قلت لك انسان ياسري ابن عائلة ومعروفين ان شاء الله. يعني اريد عندي كلمة انطيك اياها على الفضائية احكيها. المن هذه الكلمه؟ هاي الك. ها، اليه؟ انا احد المعجبين بيك، وقد ما حبيتك وردتك، يعني اريد اتقدم لك انا امام الناس. والله احبك، يعني حب يعني ما حد يتخيل ابد. طيب، هذا الحب شنو سببه؟ يعني سببه من قد ما انا اتابعك، شو يعني ارتاحيت حيل. هذا الجمال، هاي الاناقه، هاي يعني حياتي حياة غير، حياتي صارت تعلقت فيك بس. طيب، اني اقدر حبك واحترامك واقدر اعجابك، كل هذه الامور على راسي، واني شكراً. اتشرف بيك واتشرف باهل النجف، اعزاز وغالين انتم رغم البعد. هسه تشارك وياي لو شلون؟ انا اشارك، وهدايتي مني لك، هديه لك. طيب، انت شو مخلص؟ انا مخلص تربيه رياضية.